آسف لإزعاجكم سيد الرئيس. أعطيني تلخيص سريع عن القصة. وضح فضل الله، عميد مهندس خدم بالبحوث العلمية ل20 سنة، أحلنا للتقاعد من حوالي 5 سنين. ليه؟ سيدي، كل الملفات الحساسة اللي تنفذت بالفترة الماضية كان وضح فضل الله هو المشرف عليها ومهندس تخطيطها الفعلي. وليه استغنيتوا عنه؟ بناء على أوامر سيادتك، مرحلة جديدة بحاجة ناس جدد. طيب، بعد الفضيحة اللي فجرها من كم ساعة كان الرأي بأنه الزلمة جن، وممكن يحكي عن أشياء ما لازم تنحكى أبدا، خاصة بأنه جرى وذاكر اسم الست الثانية بالقائمة. جيبوه.
كتير خايف يا وضاح باللي بده يصير. يا ريت تغير رأيك. اجوا كلهم؟ ما بعرف إذا كلهم، بس صالح ملت. أنيس الرومي وصل؟ وصل. شفته بعينك؟ ايه شفته. ممتاز. هذا سبيلنا ليوصل الخبر بسرعة. لك يا وضاح. طول عمرك قلبك دليلك، بس هالمرة خليت لك الخراب. أنا كل اللي كنت بدي. ناقشنا كتير وأنا مصر نفذ اللي خططت له. أساسا عيب على واحد مثلي ومثلك هلا يتراجع. معناتها ما في أمل. اطلع خبر الناس إني نازل بعد 5 دقايق. مثل ما بدك. ماشي. اليوم بداية الضوء بعد 40 سنة بالعتم. شكرا. مساكم فل. بتشكركم كثير على تلبية الدعوة. نورتوني وشرفتوني يا حبايب بحفل إعلان تقاعدي من الحياة. معالي الوزير واصل جمال زوج الست ريتا. أهلا وسهلا. سعد مساك. عاطف هيك الضابط الكبير زوج الست ايام. شرفت. المحامي العظيم الاستاذ منذر زوج سيدة الاعمال ست نهاد. يسعد مساك. انيس بيك الرومي شرفتنا والله. اهلا وسهلا اهلا وسهلا. اعطيني كاس خليني اشرب نخب الموجودات. صحيح. وضاح، نعرف انه حضرتك حضاري وبترحب بالنسوان اكثر من الرجال، بس بعتقد نحن كمان لنا حصه بالترحيب. لا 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 لا، هاي السهرة للنساء فقط. وانا شرقي ماني غربي. صح كنت بالسابق جنتلمان، بس انا هلا شهريار مان. يا شو مشتاق لكم يا ستات ويا صبايا. مشتاق لك اللحظة جميلة جمعتني فيكم. شو قصدك؟ قصدي كثير واضح. أنا جمعت عشيقاتي اليوم لأسهر معهم، وكيف ما التفت لأي مرة مرت بحياتي وجمعتني فيها ليلة حمراء أو ليالي حمراء. لا انت اكيد مو بعياك. عيب عليك وانت سكران تعزم كل هالناس هيك. أنا ماني سكران يا واصل. أصلا هذا الكاس الأول اللي بشربه من أسبوعين. شو قصدك ولا؟ قصدي كل وحدة موجودة هون كانت عشيقتي بيوم من الأيام. خلاص يا كلب، مو الحق عليك، الحق على اللي عمل لك قيمة ولبى دعوة واحد مثلك مجنون. أنا ماني مجنون ولا جنيت، ومشان كل واحد فيكم عم يعيط ويصرخ ويصلع راسنا عملت بروشور محطوط جنب هذاك الباب. وهذا الباب فيكم تشوفوه في اسماء كثير نساء مروا بحياتي، وشو الظرف اللي خلى سريري يتشرف فيهم. مو مشان شيء، مشان تتأكدوا اني انا عم اقول ذكرياتي بطريقتي.
لك انت شو عم تخبص؟ ولك طلع فيني هون. وانا ليش دعيتني الحفله ولا؟ كمان إلك علاقه مع مرتي؟ مرتك بتسوى راسك. أنا دعيتك لهون لحتى توصل الخبر لأسيادك بسرعة يا حكومة الظلم. مو أنت حكومة الظلم؟ والظلم لازم يكون حاضر بالضبط. ولا شو يا أبو علاء؟ سيدي لازم تتحركوا بسرعه والا رح يصير كارثه بالبلد. لك انت شو عم تحكي؟ سيدي مثل ما صار حكيت لك بالحرف، يا بتلحقوا يا بتحترق الدنيا. الو، في خبر لازم يوصل للسيد الرئيس بسرعه. لا خبروا باني لازم اشوفه حتى لو كان نايم. فيقوم. انا 10 دقايق بكون بالقصر. سنين ما شفتك. أنا ما نسيت. ولا انت غبتي عن بالي ابدا. بس ما سألت عني. لاني حبيتك. ليش جبتني على هالحفلة؟ مثلي مثل غيري؟ مشان تزلني؟ لا، ما سجلت اسمك بالبروشور لانك مو مثل غيري. يعني بدك تحميني من الفضيحة؟ بدي احميكي من اسمي اللي قررت انه يصير ملوث. والله العظيم كذاب. اسمك محطوط بالبروشور اللي وزعه. لك وحاطط فيه زمان ومكان اللقاء يا فاجرة. واصل معقول تصدق واحد مجنون وكذاب مثل هاد؟ لك لو كذاب ما بيسترجي يعمل هيك حركة. واصل اجل ابوس ايدك تصدقني. اسمعي وليه؟ ريتا الأعسر زوجة الوزير واصل جمال التقيت بها مصادفة بأحد الفنادق حيث كنا نسهر سويا برفقة معالي الوزير. تظاهرت بأن رأسها يؤلمها غامزة إياي ألا أقلق. عندها تيقنت أنني سأكون معها في السرير قريبا. في السرير! وهذا القريب سرعان ما تحقق إذ همست لزوجها أنها تريد مغادرة السهرة، فألمها أكبر من أن يطاق. ولأن الوزير مرتبط بجدول أعمال لم ينتهي طلب مني أن أوصلها إلى البيت. وفي السيارة حدث ما حدث، وتكررت لقاءاتنا الغرامية في بيتي لأكثر من شهرين. والحقيقة أن الشامة التي على صدرها كانت تفتنني يا بنت الكلب. واصل كرمال الله هذا عم يستغل قصة حقيقية ليلعب فيها ويخليك تصدق. والشامة كمان عم يكذب. لك انت طالع. لكن انا خليتي ما بدي اشوف خليتك احسن ما ارتكب جريمه. في عليكي. فوق. أنا بعرفك إنك مجنون، بس ما توقعت تعمل هيك. اليوم اسمي رح يلالع، ما بقى حابب الفي. لأنك مو حابب الفي بتقوم بتحرق البلد بهالفضيحة اللي عملتها. حرقت اللي بيستاهل ينحرق، حرقت حالي.
مو أخلاقك هي، مو هذا وضاح الفارس اللي أنا بعرفه. أنت سامحني بهالكلمة بس طلعت ندل. أنا ما بموت مثل أي حدا. تموت؟ وضاح صاحب الفيلا عم يسأل امتى بده يستلمها. قل له يجي فورا، سلموا المفاتيح وكمل له باقي حسابه. لازم نغيب عن العين فورا. ماشي. هي الفيلا مو لإلك؟ لا، مصاري راحت كلها على الحفلة. أنت شو عم تحكي؟ كل اللي كانوا موجودين جبتهم على حسابي. أنت أكيد مجنون. وعيب أختم حياتي غير هيك. هي ثالث مرة بتحكي فيه عن الموت، أنت شو صاير لك؟ شبك لهلا ما عم صدق اللي رح تعمله. لا صدق، اساسا كان لازم يصير هيك من زمان. مالك خايف؟ انيس الرومي ما بيخافوا ليه؟ وكل شيء تحت جناحه ما لازم يخاف. انت مجنون، اكيد مجنون. انيس شبك؟ يعني ما بدك كل هالقد؟ كنت عم بمزح معك. هيك ها؟ روقنا. يا لطيف على الخطة. لعنا مين هذا؟ وضاح فضل الله. سمعت وضاح فضل الله، بس ما سمعت عنه من قبل. والأسماء اللي كاتبها وكاتب ذكرياته معها كلها أسماء معروفة وكبيرة، وفي اسم خطير. ما هذا اللي خلاني اقول لك استعجل، خلينا نرجع المكتب مشان نشوف شو ممكن نعمل. طيب شو قصته؟ ما عرفت شيء بس رح اعرف. واللي كاتبه صحيح؟ الظاهر انه صحيح، لأن لو كنت بالحفلة شفت شو صار، كيف النسوان كلها طلعت صارت ترقد، وهي تخبي وشها من الكاميرات، وهي اللي تصرخ وتبكي، وهي تقول كذاب كذاب. لو شفت اللي صار كنت قلت انه الزلمه فعلا صادق. لا شو هالمجنون هذا؟ الغريب انه ما انا مجنون. الزلمه عمل خطبه كبيره، كان عم يحكي بكل ثقه. طيب ما خاف حدا يقتله او يضربه؟ عامل حسابه جايب معه فريق حمايه كتير كبير، وتشوف كيف التفوا حواليه اول ما بلش يحكي، كانه شخصيه سياسيه عظيمه. طيب هلا بتحكي مع كل الصحفيين بالمجله، بدي اياهم بعد ساعه يكونوا عندي. لازم الخبر اللي بدنا ننزله يكون شامل واهم من الجرايد الثانيه، خصوصا في وزراء ودبلوماسيين وضباط بالقصه. مزبوط، معك حق. انا رح اعمل اتصالاتي فورا. اخ لو كان في كاميرا فيديو العالم كلها صورت الا انا. يا رجل بالموبايل كنت خذ كم لقطه. اخذت كم لقطه ما تاكل هم، بس كاميرا موبايل نوكيا اللي معي بتخجل، بس ماشي الحال. طيب روح خبرهم بسرعه، ما بدنا نضيع ولا ثانيه. فورا. قلت له أنيس لك وين هاي؟ سمر صاحبتي، بحكي الحقيقة. انت مو بدك الحقيقة؟ ليك الحقيقة قدامك، والحقيقة بتقول انه سمر صاحبتي وما بقدر ابدا استغني عنها. بحب شوفها وقت اللي بريد، لذلك قررت انها تكون قريبة مني. امتى ما خطر على بالي بشوفها. لك انت اكيد جنيت؟ ايه، لاثبت لك اني جنيت. معك وقت تفكري. يا بتقبلي بسمر انها تكون صاحبتي، يا بتصير مرتي، وساعتها إلك الحق انك تطلب الطلاق. فكري
قرري وخبريني. ليك هذا بيتي وانا ما بسمح لك تفوت علي واحد ولا كلمة، ما بدي اسمع الا كلمة واحدة، موافقة على وجود سمر أو بدي أتطلق؟ طلع باع بيته ومنتقل من كل المنطقة اللي كان ساكن فيها، وعناصرنا هلا عم بيحاولوا يوصلوا له. وليش تاركينه برا عيونكم؟ سيدي بعد 5 سنوات من التسريح بنرفع الرقابة عن كل الشخصيات المهمة، بيبقى بس منع السفر. وفهمتوا ليش عمل هيك؟ لهلا لا، بس نحن خايفين ان الموضوع يتطور لأكثر من قضية نسوان، وحابب يحكي عن غرامياته معهم. مثل؟ كثير سيدي، هو اللي نفذ ملف النصرية. عرفته. شو حكي عن سامية؟ أبدا سيدي، ما حكى شيء، بس ذاكر بأنه راح يكون في ملحق لهذا الكراس. هذا الكراس سيدي، تفضل. واقف اقول لك. هون؟ ايه هون. حدا فيكم بيعرف مين هالمرة؟ مو مبين وجهها ابدا، بس اذا كبرنا الصورة رح تبين الملامح. طيب شباب، تاخذوا لي اللقطة هي بتنزلوا لي اياها على الصفحة الأولى. بظن هاللقطة هي رح تعمل أسئلة كثير كبيرة عند الناس. شيء ثاني، تجيبوا لي اليوم قبل بكرة رقم وضاح فضل الله. شباب تبروا لي اياه لو من تحت الأرض، أو هلا على السريع حدا يطلع لعنده على الفيلا يعرض عليه المبلغ اللي بده إياه ليوافق ويعمل الحوار. في حال رفض تاخذوا لي موعد معه، بدي أقابله شخصيا واليوم. طيب استاذ، حنطلع حتى 3 مو بس 1. ايه بيكون افضل، بس شباب خليكم هيك معه رواق، لا تستفزوه. بدنا ناخذ الحوار باي طريقه، ما بدي ولا غلطه، بالغوا باحترامه، لانه وارد جدا تاخذوا المخابرات وما نلحق. تفضلوا شباب. وجود اسم سامية رح يعمل بلبلة كبيرة. سيدي المعلومات اللي عندنا بتأكد بأنه الست سامية ما لها أي علاقة لا من قريب ولا من بعيد مع وضاح فضل الله. لكن ليش ذاكر اسمه؟ برأيي سيدي نوع من لفت النظر مو أكثر. لفت نظر لشو؟ يعني لحتى الموضوع ياخذ صدى أكبر وشوشرة أكبر، وإلا لو كان غير هيك ليه ما حكى عن ظروف لقائه فيها؟ بس السافر عم بيقول بآخر صفحة إنه في ملحق لها لعلك اللي كاتبه. أرجوك تهدى سيدي، أرجوك تهدى وما بدنا نتسرع. بتمنى تسمعني هيك بسعة صدرك اللي تعودنا عليها دائما. قول. سيدي، حتى لو كان هذا الكلام مزبوط وصحيح، ما فينا نعمل شيء غير انه نتستر على هالقصة ونضبضبها وندفنها بأرضها. إذا بيطلع صح لطربق الدنيا على راسه وراسه. لأول مرة بخالف سيادتك. أنا برأيي سيدي تمر القصة بهدوء شديد ولا كأنه صاير شيء وبدون أي شوشرة. وإذا تسرب؟ سيدي أنا أعطيت أوامر بقطع الاتصالات المدنية عن البلد كله، وعناصرنا هلا شغالين لخنق الموضوع من أساسه، وعم نجمع كل شيء كان بالحفلة، حتى الصحفيين والخدم والبادي جاردات، ورح نعطي أوامر صارمة وصارمة جدا بعدم نشر أي شيء عن هذا الموضوع أو السرسرة فيه. أرجوك سيدي، ما بدي إياك تقلق أبدا. بدي أفهم ليش عمل هيك هذا الكلب. مجنون، ما في غير إنه مجنون. معقول يكون مشروع ابتزاز سياسي؟ ممكن سيدي، للأسف معه كتلة ملفات بتجيب وجع راس، وبضل احتمال
إنه مرض السرطان مأثر على عقلاته هو الأنسب لهلا. ولا شيء بينتشر عن الموضوع تحت أي ظرف. معك الصلاحيات الكاملة، وبكرة الصبح بكير بيكون هون هو وملفه على مكتبي. بأمرك سيدي. بالإذن. قصدي كثير واضح. أنا جمعت عشيقاتي اليوم لأسهر معهم، وكيف ما التفت لأي مرة مرت بحياتي وجمعتني فيها ليلة حمراء أو ليالي حمراء. لا أنت أكيد مو بعياك. مين وضاح؟ وضاح فضل الله صاحب الفيلا. صاحب الفيلا؟ ما في حدا اسمه وضاح هنا. الزلمه اللي كان عمل الاحتفال، كيف ما في حدا؟ ما بعرفه، انا اجرت الفيلا لواحد اسمه خاطر. اجرتها؟ يعني فيلا مو الاستاذ وضاح؟ مين وضاح يعني؟ طب وين الاخ اللي عم تحكي عنه؟ سلم لي الفيلا ومشي. طيب ممكن رقم تليفونه؟ شو القصة فهميني؟ انا صحفيه وحابه اعمل معه لقاء. وانا شو دخلني؟ لا ما دخلك، بس يعني هيك عم نطلب خدمه، بدنا رقم تليفونه. طيب ماشي. هذا بيتك الجديد؟ اي نعم. انت شو صاير معك؟ وضعك بيقول انه في شيء خطير. لا خطير ولا شيء. بدي اموت بعد شهرين ثلاثة بالكثير. شو؟ يا عادي، كلنا خلقنا لحتى نموت يعني. ليش انصدمتي؟ وضح انت شو عم تحكي؟ هاي الغرفة حطيت فيها 3 سنين من مراجعة أهم مستشفيات العالم. هاي نموذج لحتى تخفف من انفعالاتك، تتبلي الحالة على أنها مروقة. فرجي، هاي حنجرتي اللي كانت تعبي الدنيا صراخ. شوفي شلون أكلتها. دكاترة الأغبياء قال بدهم يشيلوها ويرموها للكلاب. أنا لازم تستأصلها. حنجرتي اللي خدمتني طول عمري ما بكبها، حتى لو خدرت، حتى لو تعبت. عمري ما كنت غدار لجسمي. وضح ما بشيلها، ولا ما كنت عملت حفلة اليوم. أنا عملتها لأني حابب موت. خلصنا بقى، لسه موت موت موت. شو صاير لك؟ جنيت؟ يبدو أثر على عقلي كمان. وضح ترجعك، لازم تستوصلها قبل ما ينتشر المرض أكثر وأكثر. اسمعيني منيح. أنا كنت مقرر ما أتواصل مع أي حدا غير خاطر، صديقي الوحيد بهالدنيا. هو الوحيد اللي صار يفهمني منيح ويفهم إني قررت موت. في ناس بتخاف من سيرة الموت وبتهرب. أنا ما تعودت أهرب، أنا باجو، وأنت بتعرفيني منيح. إذا بدك تعرفيني اليوم
بطلي تجيبي سيرة هالقصة أبدا، وإلا بضطر أقول لك الزيارة انتهت. يعني مكافأة إلي شوفك عم تتحسب قدام عيوني وما أقدر أعمل شيء. مكافأة إلي أنا إنك تسلم حياتك قدام أكتر حدا حبيته بعمرك، بخلي روحك تسافر مرتاح. بس مو يمكن يكون في أمل. ما بدي إياه، صدقيني ما بدي إياه. سامية، خير شو في؟ تعيني على المكتب. هلا؟ خير؟ وضاح فضل الله، شو بلاقيكي سكتي؟ شو بدي أحكي؟ شو علاقتك فيه؟ وضاح شو قلت لي؟ وضاح فضل الله. ما بعرفه. سامية، أخي قلت لك ما بعرفه، شو الموضوع؟ هو عم يقول بيعرفك. شو بيشتغل؟ عميد متقاعد بالبحوث العلمية. ما بعرفه. كيف يعني ما بتعرفيه؟ قبل كم ساعة وفجر فضيحة كتير كبيرة وانت جزء منها. فضيحة؟ فضيحة شو؟ عم بيقول انه في علاقة بينك وبينه. قلت لك ما بعرفه، بحياتي ما سمعت باسمه. بعدين مين هذا اللي بيتجرأ يقول انه على علاقة باخت الرئيس؟ والله هذا المجنون تجرأ. معناته انتوا وراء هالقصة. إذا حابين ترجعوا للطريقة القديمة فما في داعي. قلي شو بدك وأنا تحت أمرك. لما بدي ادعس حدا ما بعمل مسرحيات يا بنت. لكن شو هذا الحكي اللي عم بتقوله؟ فضيحة ووضاح ومدري شو. هذا السافل عامل حفلة وذاكر اسماء نسوان عامل علاقات معهم، ومن بين الاسماء اسمك. اسمي أنا؟ ايه نعم. كذاب. ببساطة كذاب. كل المعلومات عم تقول انه هو ماله كذاب. معناته أنا الكذابة. احكي مثل العالم. قلت لك ما بعرفه بحياتي مو سمعانة باسمي، وانت مصر اني كذابة. ليكي قصة كبيرة كتير كبيرة، خبريني عنها بالتفصيل لاقدر حلها قبل ما تكبر. لك اقسم بالله بحياتي مو سمعانة باسمه. ليش ما عم تصدقني؟ لانه صدقتك قبل بمرة. قبل بمرة كنت عم دافع عن حدا بحبه. سامية، الموضوع حتنكشف تفاصيله خلال ساعات. إذا في شيء لازم اسمعه منك. إذا في شيء خلال ساعات حاسمعه منك. في شيء تاني أخي؟ اسمعي يا بنت، بكل المرات الماضية سامحت، هالمرة حترجع لعندي وتطيب خاطري لأنك ما صدقتني. تصبح على خير.